ليه بنرجع نعمل نفس الغلط رغم إننا عارفين إنه هيكسرنا في الآخر؟ في ناس كتير عايشة نفس السيناريو كل مرة، نفس القرار الغلط، نفس النهاية، ونفس الندم. والأغرب إنهم بيبقوا عارفين كل حاجة قبل ما يعملوها، عارفين إنه غلط وعارفين إنه هيوجعهم، ومع كده بيعملوه كأنهم مش بإيدهم. الإحساس ده صعب جدا وبيخليك تحس إنك ضعيف، كأن في حاجة جواك بتتحكم فيك غصب عنك، بتقول لنفسك دي آخر مرة، بس بترجع تاني وترجع لنفس الدايرة من الأول. بس الحقيقة الموضوع مش ضعف إرادة بس، في حاجة أعمق بكتير. ممكن تكون اتعودت على الإحساس ده حتى لو مؤلم، أو بتدور على حاجة ناقصة جواك بس في المكان الغلط، أو يمكن بتجري ورا شعور مؤقت وتنسى العواقب. العقل أوقات بيضحك علينا، بيقنعنا إن المرة دي مختلفة وإنها مش هتوجع زي قبل كده، بس في الآخر نفس النتيجة بتتكرر. ومع كل مرة ثقتك في نفسك بتقل وتبدأ تحس إنك مش مسيطر على حياتك. بس الحقيقة غير كده تماماً. أنت مش مسلوب الإرادة، أنت بس محتاج تفهم نفسك أكتر، تعرف إيه اللي بيشدك للغلط ده، تعرف إيه اللي بيشدك للغلط ده وإيه اللي المفروض تهرب منه وإنت بتعمله. أول خطوة إنك تعترف بالنمط ده، وبعدها تحاول تمسك نفسك حتى لو مرة واحدة بس. المرة دي هي اللي هتكسر الدايرة. ومش لازم تبقى قوي طول الوقت، بس لازم تبقى صادق مع نفسك. فاكر إنك ضعيف؟ لأ، أنت بس لسه ما تعلمتش تختار نفسك صح. ولما تبدأ تختار نفسك بجد هتلاقي إنك أخيراً بقيت أنت اللي بتتحكم مش الغلط. لو عجبك المحتوى ده ما تنساش تعمل اشتراك عشان توصلك حقائق علم النفس.